السلام عليكم. المونديال غادي يبدا وغادي تبدا معاه المتعه وداك الاحساس اللي كيخليك ديما متحمس. كمغربي مازال عايش على ذكريات اخر مونديال والمفاجات اللي دارها المنتخب، ولكن هذه المره التطلعات اكبر والانتظارات اكثر. اليوم المغرب داخل المونديال وهو بطل افريقيا بجيل عامر مواهب وبمدرب ربح نفس المنافسه، ولكن مع الأوفا بمعنى اخر داخلين بستاتيو اكبر. صحيح محمد وهبي تعين حتى ل 2030، ولكن حنا المغاربه عارفين اش كاين. اول تعادل غادي يبدا الانتقاد، واول هزيمه غادي نطالبوا بالتغيير. طبعا بالغت شويه غير باش تفهموا ان هذه هي حقيقه الكره عندنا. الشك كيبدا مع اول تعثر، والشك كيجيب فقدان الثقه، وفقدان الثقه كتجيب التغيير. وهبي عارف هذا الشيء، وكلنا عارفين ان الاستمراريه ما كتبناش في العقل، الاستمراريه كتبنى على النتائج والاداء فوق ارضيه الملعب. والى حدود اليوم وهبي اكد وبين انه مدرب كيخدم، طموح مجتهد وعنده مشروع تكتيكي واضح باغي يطبقه. فاش كتشوف مثلا كل لاعب استدعاه وكل اختيار دارو، كتحس انه ما دارش الاختيارات السهله، الاختيارات العبطيه، اي انها اختيارات ما جاتش بالصدفه. كاين ساعات طويله ديال المتابعه، التحليل، دراسه البروفايل، وفهم كيفاش غادي ينسجم هذا اللاعب مع اصحابه داخل نفس المنظومه. سهل بزاف يجي واحد كيتفرج في الماتش في العشيه ويقضي نهارو كامل بعيد على الكره ويقول لك علاش خدا فلان وخلى علان، ولكن الجواب ديالو كيحتاج ساعات ديال الفيديو، النقاشات التكتيكيه بين الطاقم، التحليل وتتبع التفاصيل الصغيره واللي غالبا المشجع ما كيشوفهاش. وهذا الشيء كيجرنا لنقطه مهمه. خاصنا نفهموا انه كاين فرق كبير بين الانسب والافضل. الافضل هو ملي كتقارن جوج لاعبين بشكل مجرد، اما الانسب فهو ملي كتدخلهم بجوج لمنظومه لعب محدده وكتشوف شكون غادي يخدم الفكره ديال المدرب اكثر. وهذا الشيء علاش غالبا كتلقى لاعب عادي في تقييمك نجح مع فرقه، وفي نفس الفرقه لاعب مزيان في تقييمك فشل معه. فكره بسيطه ولكن هي اصل نجاح اي فرقه عندها رؤيه. وهبي بدا بمعسكر تجريبي، من بعد معسكر تحضيري، ثم مقابلات وديه. وصلنا لافضل نسخه شفناها ليه مع المنتخب، واللي كانت في الشوط الاول ضد النرويج. شفنا منتخب عنده وعي تكتيكي واضح، عارف امتى يضغط وامتى يرجع يدافع كبلوك واحد، عارف امتى يسرع الايقاع وامتى يبرد اللعب، عارف امتى يبدا البناء من الخلف ومن عند بونو، وامتى يتجاوز الضغط بكره طويله. بمعنى اخر شفنا منتخب عنده اجوبه على بزاف ديال الاسئله، وباقي كيقلب على اجوبه اخرى قبل بدايه المونديال. مثلا شكون اللي غادي يلعب حدا نايل العيناوي؟ مثلا الا مسحتي من راسك شكون هو ايوب بوعدي وشحال كيسوا وشنو دار مع ليل هاد لا سيزون، فغالب الظن غادي تشوفوا لاعب عادي، ربما عادي جدا، بل ربما ما تلقاش فرق كبير بينه وبين زروقي ديال الجزائر. ولكن وهبي فاهم ان في الكره ماشي هي شنو كتشوف اليوم فقط، بل هي ايضا مرتبطه في معرفتك شنو يقدر يدير هذا اللاعب فاش يكون في الثقه ديالو وفي افضل نسخه منه. وكيبقى السؤال ضد البرازيل، واش غادي نشوفوا ايوب بوعدي ديال الليل او ايوب بوعدي اللي يقدر يبدا ويقدر يخرج من بعد اول 45 دقيقه؟ واش خاصنا نزيدوا نعطيوه فرصه ونصبروا عليه حتى يسترجع الثقه ديالو؟ وهبي هو اللي غادي يجاوب. اللي عارف انا ان هذا مونديال بطوله ما فيهاش الوقت وما كتسنى حتى واحد وخاص يلعب اللي جاهز. وايوب عنده منافسه مع جوج كاين فرق كبير بيناتهم، وهما امرابط والمرابط. واحد كيعطيك الصلابه، الثنائيات، الالتحامات والحضور البدني، والثاني كيعطيك جوده اكبر مع الكره، سرعه في التنفيذ ودقه في ايصال اللعب للامام وضرب الخطوط. واحد قوي بدون كره، والاخر اكثر راحه وابداعا بالكره. وهنا السؤال اللي خاص يجاوب عليه هو شنو محتاج المنتخب ضد البرازيل بالضبط؟ حيت البرازيل بينات انها من اخطر المنتخبات في مرحله لي ترانزيسيون، وعندها في بعض لحظات ضغط عالي قادر يخنق اي فريق، وشفنا هادشي في فترات معينه ضد مصر. وانا كنتفكر دوك اللحظات ديال الضغط العالي ديال البرازيل، تفكرت ان امرابط لاعب وداخل في مرحله البناء. الفكره كتخلع شويه، سفيان ماشي من افضل اللاعبين تحت الضغط، ولكن ممكن تلقى ليه حلول تكتيكيه. مثلا لحظه الاستحواذ والبناء من الخلف تخرجوا كليا من محور البناء باش يجر معاه لاعب الضغط ويخلق مساحه لزميل اخر باش يستلم الكره. وهذا النوع ديال الحلول شفناها مع بزاف ديال المدربين الكبار، وحتى مع كازيميرو في عده مراحل من المسيره ديالو كان كيتحمى بهذه الطريقه، حيت حتى هو ماشي من اقوى اللاعبين تحت الضغط. في الاخير المونديال ماشي غير بطوله ديال النتائج، المونديال مفاجآت، دموع، افراح وقصص مثيره. وقبل ما نفكروا في النصف النهائي او الثمن او النهائي، خلينا اولا نستمتعوا بالرحله. وكيما كيقولوا الكره ما كتامنش بالاسماء او المرشحين، الكره كتامن بشنو كيوقع في التيران. مرحبا بالمونديال، مرحبا باجواء المونديال، ونتلاقاو قريبا بفيديو جديد. السلام عليكم.